مو كل اللي عنده معلومات عنده مهارات. المعلومة بتقدر تقراها بكتاب أو تشوفها بفيديو على اليوتيوب أو حتى تسأل عنها بالإنترنت، لكن المهارة بدك تمارسها، تغلط فيها وتعيد وتكرر لحتى تثبت بإيدك. في فرق كبير بين واحد حافظ قوانين الشطرنج وواحد بيلعب شطرنج بذكاء وبيفوز. الأول عنده معلومات والتاني عنده مهارة. المعلومة بتفتح لك الباب، بس المهارة هي اللي بتخليك تدخل وتنجح جوا. من منظور تسويقي، اليوم كتير شركات بتبيع دورات مليانة معلومات، بس القيمة الحقيقية بتظهر لما تحول المعلومات لتطبيق عملي، لما الموظف يعرف يطبق، ولما الريادي يعرف يستخدم المعرفة بحياته اليومية. هون بتصير المعلومة استثمار، مو مجرد تراكم بيانات. الخلاصة، المعلومات تعطيك شو لازم تعمل، بس المهارة بتعطيك كيف تعملها. ولهيك نحن بدنا جيل مو بس متعلم، بدنا جيل عنده مهارات يحول المعرفة لإنجاز.